صدق أو لا تصدق، هناك شيء يسمى بالسمنة عند الطيور. الكثير من البذور، القليل من الطيران أو التسلق، وفجأة يمكن أن تشهد مشكلة صحية خطيرة. السمنة مشكلة صحية شائعة عند الطيور الأسيرة، وعادة ما تسببها التغذية السيئة والنظام الغذائي المتكون من الحبوب فقط. في البرية تتمكن الطيور كثيرا بالطيران من شجرة إلى أخرى، الهروب من الحيوانات المفترسة، والبحث عن الطعام. أما في الأسر عادة ما توضع في قفص صغير أو يتم تقطيع أجنحتها، فإذا تنقلوا إلى أي مكان فإنهم عادة ما يمشون أو يتسلقون. فنظامهم الغذائي غالبا ما يحتوي على نسبة عالية من الدهون ومنخفض في العناصر الغذائية المهمة. هذا الوضع ما يشابه الشخص الذي يجلس على الأريكة طوال اليوم ويتناول البطاطس المقلية والمعجنات. وهناك أيضا أورام دهنية تسمى بالأورام الشحمية، وهي شائعة بشكل خاص في بعض الطيور الصغيرة كالبادجي، ولا يمكن تشخيصها وعلاجها إلا بالتدخل البيطري. للتحقق من السمنة يجب التحقق في المناطق التي ليس بها ريش، فيجب أن تكون قادرا على رؤية الوريد بسهولة، وهو يمكن أن نراه في الأسفل بلونه الأزرق قليلا. وأما إذا كان من الصعب رؤيته فهناك صبغة صفراء تحت الجلد، فكما نرى فإن الطائر يحتمل أن يحتوي على دهون تحت الجلد فيصبح غليظا. وأيضا على سبيل المثال، إذا كان يحتبس تنفس الطائر بعد نشاط بسيط أو ذيله يتحرك عند التنفس، فقد يكون من حمل وزن زائد. فعند التحقق وإمساك الطائر فسيكون انتفاخ ملحوظ في أسفل البطن، وفي بعض الحالات يكون الانتفاخ في الصدر، فالانتفاخ يكون رطب وليس صلبا. فالعلاج كما عند الإنسان فهو مرتبط بالتغذية والرياضة. فبالنسبة لطائرك يجب أن تبدأ بتغيير نظام الغذائي، وذلك بمنع الأغذية الدهنية وتغيير نوعية البذور لنظام الكناري، لأن بذوره غير دهنية كما في نظام الببغاوات. وأيضا منع الخضروات، وستجد الأكل الذي يجب منعه على الطائر في التشخيص تحت المقطع. وأيضا يجب استعمال خل التفاح ووضعه في المياه المقدمة للطائر المريض. وأيضا يجب زيادة نشاط الطائر. إذا كان لديك إمكانية الحصول على سلاكة خارجية فاستخدمها. أما إذا كنت في وضع يمكنك فيه حماية الطائر داخل المنزل حتى يتمكن من الطيران في الداخل تحت مراقبتك، فامنحه فرصة طيران كل ساعة أو كل ساعتين أو على حسب الوقت المتوفر لديك. وأيضا زيادة وتيرة الاستحمام، لأن الحركة المرتبطة بترتيب الريش والاستحمام سيحرق السعرات الحرارية.